حكايه ال montant تاع ال bourse اللي الطلبه يقولوا اللي هو نقص ولا ما نقص حتى شيء، c'est bon، قاعد تمشي. Donc ما نقصش حتى شيء، ال montant bourse هو 60 دينار في الشهر بالنسبه للطلبه اللي هما يدرسوا في الثلاث سنوات الاولى، يعني سنه اولى، سنه ثانيه، سنه ثالثه. 80 دينار للطلبه اللي يدرسوا في الثلاث سنوات الثانيه، يعني كيما ال quatrième année، cinquième année، sixième année، médecine، architecture، et cetera، هذوما ياخذوا 80 دينار في الشهر. وبالنسبه للماستر 100 دينار première année، deuxième année master 140 دينار في الشهر، وبالنسبه للدكتوراه 250. اللي صار السنه هو انه بدلنا في طريقه يعني دفعان المنحه الجامعيه، ولات توا نعطيوها بالشهرين في عوض 3 شهور، باش نولي نعطيوها شهرين. علاش؟ خاطر بالنسبه قبل كنا نعطيو يعني 3 شهور الاولانيين، سواء في شهر اكتوبر، نوفمبر ولا ديسمبر، وبعد فما الدفعه الثانيه في شهر جانفي، الدفعه الثالثه في شهر افريل، وتبقى يعني الدفعه الاخيره في شهر جوان. واغلب الطلبه في شهر جوان ما يمشيوش ياخذوها المنحه هذيا نتاع 60 دينار اللي تبقى في اخر العام، puisque فما اللي يروح، فما اللي ما يقعد في بالوش بها، et cetera. Donc خيرنا انه ندفعها بالشهرين في عوض donc janvier، avril و juin، باش تولي جانفي، مارس، ماي. Donc في ماي الطالب باش ياخذ بقيه المنحه نتاعو، هكاك ينتفع بها بقيه السنه الجامعيه.